ما هي العشبة التي تعالج الكحة والسعال؟ الجواب هو الزنجبيل، وهو يحتوي على فيتامينات ومواد مضادة للالتهاب. ما هي العشبة التي تعالج البواسير؟ الجواب هو أعشاب بندق الساحرة. ما هي العشبة التي تعالج حبة الشباب في البشرة؟ الجواب هو الشاي الأخضر، وهو يحتوي على تركيزات عالية من مضادة الأكسدة. ما هي العشبة التي تعالج وتزيل ألم الأسنان؟ الجواب هو القرنفل. ما هي العشبة التي تعالج تساقط الشعر؟ الجواب هو عصير البصل، عن طريق تدليك فروة الرأس جيدا.